وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي قل يحييها الذي أولم ير الإنسان أنا خلقناه من وضرب
وضرب لنا قل يحييها الذي وهو بكل خلق عليم الذي جعل من الشجر الأخضر نارا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر أنتم منه توقدون
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه يرجعون. بسم الله الرحمن خلق الإنسان
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما فبأي इस तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आइंदा हमारी वीडियोज़ अब तक पहुंचती रहे।